السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان ديالنا العشاق ديال الفخامة، حنا جبنا لكم هاد l'appartement اللي هي دوبليكس، فيها 251 mètre carré. كما كتشوفوا عندها جوج ديال الدخلات. هذا دخل الباب اللي دخلنا منه دابا، باب بوحدو. كما كتدخل على الدخلة كاين هاد الصالون هنايا كبير كيف ما كتشوفوا في الصوره، صالون كبير. عندنا حدا الصالون هنايا كاين لافابو، المسائل ديالو هنا كما كتشوفوا. دوبليكس 251 mètre carré، موقع ممتاز. هنا الحمام الاول كما كتشوفوا في الصورة. عندنا هاد ال séjour هنايا كما كتشوفوا فخامة. عندنا la cuisine ديالنا هنايا، la cuisine كبيرة كيف ما كتشوفوا في الصورة. دوبليكس 251 252 mètre carré، موقع ممتاز، موقع بيركور. عندنا هنايا كنخرجوا كنلقاو هاد la cour ديالنا هنا متيسع كما كتشوفوا في الصورة، la cour كبير. هذا la cour ديالها ملي كتخرج من rez-de-chaussée كما كتشوفوا، la cour جا على la cuisine، فخامة. دابا غنطلعوا لل premier étage. هذا هي الطلع ديالنا كما كتشوفوا فخامة. كما كنطلعوا كنلقاو هاد ال séjour هنايا كبير كما كتشوفوا في الصورة، séjour كبير. بلاصة هنايا بلاصة ديال la télévision، خدمة شي انيق. عندنا ال chambre الاول كما كتشوفوا في الصورة، هذا ال chambre الاول. les chambres كبار. هنا عندنا ال chambre الاول، هنا عندنا ال chambre الثاني حتى هو كبير كما كتشوفوا في الصورة. les chambres كاملين كبار. ال chambre الثاني هذا ال séjour كما شفتوا في الاول. عندنا هنا حمام اخر هنايا عاوتاني، هنا حمام كما كتشوفوا في الصورة، حمام. عندنا هنا بيت نعاس كما كتشوفوا، بيت نعاس كبير في بلاصة ديال la clim ديالو ها هي. بيت نعاس فيه الباركو ديالو كما كتشوفوا. هذا بيت نعاس، بيت نعاس فيه ال dressing ديالو. هذا dressing ديال بيت نعاس وفيه الحمام ديالو. بيت نعاس فيه ال dressing، فيه الحمام ديالو كما كتشوفوا في الصورة. هنا عندنا chambre اخر كبير كما كتشوفوا تا في الصورة، chambre كبير متيسع ملح، chambre كبير تا هو بالبلاكار ديالو. كما كتشوف في الصورة chambre كبير. وهنا عندنا الخرجه ديال الباب الثاني كما كتشوفوا في الصورة، هذه الخرجه ديال الباب الثاني. وهنا كاين l'ascenseur. كما كتشوفوا. l'ascenseur ديالنا عندنا جوج ديال الدخلات، الدرج كيف ما كتشوفوا. هنايا كاين l'ascenseur، هنا الدخله، يعني عندنا جوج دخلات، عندنا دخله من السفلي باب بوحدو، وهذه الدخله الثانيه من l'ascenseur، وعندنا ال parking وكاين l'ascenseur. هذه هي l'appartement ديالنا كيف ما كتشوفوا. هنايا بلاصه ديال ال décoration. هذه هي l'appartement ديالنا ممتازه، يعني الفخامه كيف ما كتشوفوا في الصوره. 252 mètres carrés، duplex، موقع ممتاز، موقع هو بيركور.